السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بفيديو اليوم راح نحكي عن استرجاع قرية Clash of Clans. طبعا شفت كثير تعليقات انه ما عم اقدر استرجع قريتي ومن الحكي هذا. هذا الفيديو راح يكون الفيديو الاول. طبعا راح نزل سلسلة من 3 فيديوهات. السلسلة الاولى راح تكون استرجاع قرية Clash of Clans، انه زر اتصل بي ما عم يظهر ابدا. والطريقة الثانية انه اذا كنت رابط قريتك عن طريق فيسبوك وما فيك تسترجع. والطريقة الثالثة انه عم بيحكي لنا انه عم بضيف كل معلوماتي صحيحة، بس انه الشركة عم ترفضني، عم تغلق المحادثة. طبعا هلا احنا راح نبلش بالطريقة الاولى، طريقة اظهار زر اتصل بي واسترجاع قرية Clash of Clans عن طريق زر اتصل بي. بس لا تنسى تدعمنا ب like، تشترك بالقناة اذا كنت جديد. طبعا هلا بندخل على اعدادات اللعبة، بعدين بنروح على المساعدة والدعم. بعد ما نضغط على المساعدة والدعم، شباب اللي ما عمل like لحد الآن يعملنا like، خلي الفيديو يوصل لعدد أكبر عدد ممكن، واشتركوا بالقناة إذا عجبكم الشرح. طبعا هلا بندخل على الحساب، بعدين هلا رح ندخل على استرداد حساب، بعدين بنضغط على فقدت حسابي. ليك الثاني خيار موجود. بالتحديث القديم كان يطلع لنا زر اتصل بي موجود تحت حد ال like وال dislike. هلا صار في إشارة المحادثة الموجودة تحت، رح نضغط عليها، نختار آخر خيار فتح حالة الدعم. بس ضغطنا على هاي رح تفتح المحادثة مباشرة. مثل ما كنتم شايفين فتحت المحادثة، رح نعطيه Supercell ID مشان نتواصل معهم بنجيب معلومات القرية. طبعا أي شخص ما بيعرف يجيب معلومات قريته أو نسيانها، الرابط موجود بالوصف، رابط كيف تجيب معلومات قريتك إذا كان في عندك clan أو لا. طبعا اللي ما عنده clan يكتب لا يوجد قبيلة، اللي عنده clan يضغط اسم ال clan، والرابط موجود بالوصف لتتابع كل شيء إذا مانك مشاهده.